السلام عليكم، أنا أحمد سمير. أهلا بكم في فيديو جديد. النهاردة هحلل عرض ماندي نايت رو الفول اوت بتاع سرفايفر سيريز، واللي معلن عنه إن هيعود فيه سي ام بانك وراندي أورتن. فهنشوف هيتكلموا يقولوا إيه في عرض النهاردة. بس قبل ما نبدأ في التحليل، عايزك تعمل اشتراك للقناة لو مش مشترك، عشان عايزين نوصل ل1000 مشترك في أسرع وقت، واعمل لايك للفيديو لو عجبك. فخلونا نبدأ. افتتح العرض راندي أورتن دخل طبعا وسط صيحات من الجماهير وهتاف بعد عودة طبعا سنة ونص. دخل لي الحلبة وقال إني كنت قاعد في البيت وبعد الإصابة يعني، وكودي رودز اتصل بيا وقال لي إني محتاجك. فكان هو طبعا كودي رودز صديق قديم ليا، فقلت لازم إن أنا أستجيب لدعوته، وجيت معاه ولعبت معاه في وور جيمز. ده سبب من الأسباب. السبب التاني إني ما لعبتش قبل كده ولا ماتش في وور جيمز، فكنت عايز إن أنا أعمل ده. والسبب الثالث ان في كذا حاجة لسه ما خلصتهاش في المصارعة، وفي ناس انا لسه ما انتهتش منهم، ومن ضمن الناس دي البلاد لاين. انا همشي ورا كل واحد من البلاد لاين ومش هسيبه الا لما اخد حقي. واكد على نقطة انه كل واحد من البلاد لاين، فجه في بالنا طبعا جاي اوسو. وفي برضو جه في بالي تاني سامي زين، لان برضو ما تنسوش ان سامي زين كان في البلاد لاين في يوم من الايام. لحد ما قطعته ريا ريبلي ودخلت وقالت انا ما توقعتش ان انت تيجي وتسمع كلام كودي وتقف وتتحالف مع الفريق اللي فيه جاي اوسو، اللي هو اصلا سبب في اصابتك وبعدك عن الحلبة لمدة سنة ونص. وقالت له انت جاي عشان البلاد لاين، لكن انت فاتك كتير. البلاد لاين مش هو اقوى تحالف دلوقتي في ال WWE. اقوى عصابة دلوقتي هي ذا جاجمنت داي، واحنا اقوى عصابة موجودة هنا. فراندي اورتن قال لها انا كنت بتابع اللي بيحصل في السنة ونص اللي فاتت، وشفتك كل شوية بتطلعي تتكلمي، ريا ريبلي قالت كذا، ريا ريبلي قالت كذا، مامي قالت كذا. فلا، لو انت مامي فدادي رجع يعني. فالجماهير طبعا ما سكتش على الموضوع ده، لحد ما شفنا جيدي ماكدونا ودومينيك ميستيريو بيهجموا على راندي اورتن من ظهره، وبدأوا يضربوا فيه لحد ما راندي اورتن قام وضرب جي دي ماكدونا ودومينيك ميستيريو. علشان قبل ما يعمل الدي دي تي على دومينيك ميستيريو، يجي جي دي ماكدونا من ورا راندي اورتن ويحاول يضربه، لكن راندي اورتن يعمل له ار كي او. ومسك المايك وقال لدومينيك ميستيريو ما تمشيش بعيد عن المنطقة او الارينا، لاني لما هخرج من الحلبة هروح لادم بيرس وهأكد عليه ان انا العب مباراة ضدك النهارده في عرض الليله. واتحددت مباراه في العرض بين راندي اورتن ودومينيك ميستيريو. بعد كده رحنا لمباراه تحديد المصنف الاول على القاب التاج تيم بين 6 فرق: ذا نيو داي، ذا كريب براذرز، الفا اكاديمي، اندس شير، دي اي واي، وامبريوم. المباراه دي كانت ممتازه يا جماعه بصراحه. ال6 فرق قدموا مستوى كويس جدا. بدأ المباراة الفا اكاديمي مع دي اي واي، وفاز عليهم دي اي واي. بعد كده دخل اندس شير وفاز برضو دي اي واي. بعد كده دخل ذا كريد براذرز وفاز ذا كريد براذرز على دي اي واي. بعد كده دخل ذا نيو داي وبرضو فاز ذا كريد براذرز. وفي الاخر دخل امبيريوم وفاز في الاخر ذا كريد براذرز. الفريق ده بصراحة 10/10 يعني. ما كنتش بتابع ان اكس تي، فما كنتش عارف امكانياتهم، لكن بعد ما شفتهم بعد ما صعدوا للعروض الرئيسية بصراحة فريق ممتاز، فيستحقوا ان هم يواجهوا ذا جاجمنت داي على الالقاب. بعد كده رحنا خلف الكواليس لي ذا جاجمنت داي واقفين وبيتكلموا بيقولوا ان ذا كريد براذرز فريق كويس والمفروض ان احنا نخلي بالنا منهم، علشان طبعا يشوفوا دايما بريست واقف لوحده في جنب. فيقول لهم طبعا انتوا مستنيين تقولوا لي ان انا كنت القائد في وور جيمز وانا اللي خسرتكم، يلا مستنيين ايه؟ قولوا لي الكلام ده. فقالوا له ما تقلقش، احنا مش بنفكر بالطريقه دي. احنا خسرنا بس احنا لسه معانا الاحزمه واحنا لسه ابطال، فما تقلقش من موضوع الخساره في وور جيمز. فداميان بريست قال لفين بالر جي دي ماكدونا عامل ايه او اخباره ايه بعد ما اتصاب. ففين بالر قال له تعالى نطمن انا وانت عليه، ومشوا وراحوا يطمنوا على جي دي ماكدونا. بعد كده رحنا للحلبة وكودي رودز بيدخل ويمسك المايك ويتكلم ويقول طبعا انا بشكر في البداية كل الفريق او كل اعضاء الفريق اللي كانوا معايا في وور جيمز في سرفايفر سيريز.
طبعا شكرهم واحد واحد، وشكر راندي اورتن وقال ان هو كان يعتبر القائد بتاعي او المنتور بتاعي زمان، وهو لسه زي ما هو لحد دلوقتي، فانا بعتبره هو مثل اعلى وهو علمني كتير. وراندي اورتن ما ساعدنيش بس ان احنا نكسب مباراة في وور جيمز، لا ده هو ساعدني في اننا نكسب مباراة هي اصلا اللي اخترعها او فكرتها هو اللي قالها مين؟ داستي رودز والد كودي رودز. فشكروا على انه استجاب دعوته، واتكلم برضو على عودة سي ام بانك ورحب بيه في دبليو دبليو اي، وقال ان عنده اخبار هيقولها دلوقتي، وهي ان اتكلم مع الادارة وهو هيكون اول واحد هيعلن عن ان هو هيشارك في رويال رامبل 2024. فكده عرفنا اول واحد هيشارك هو كودي رودز. عشان نشوف برومو من ناكامورا على التايتن ترون او شاشة العرض، ويقول ان انا كنت مستنيك بقالي فترة وعمال اتكلم عليك، والانتظار انتهى وحان الوقت ان انا اعمل اللي انا كنت بقول عليه. فعرفنا ان ناكامورا كان كل حواراته اللي فاتت دي وكل اللي كان بيتكلم عليه كان قصده كودي رودز، ولف كودي رودز لقى ان ناكامورا في وشه، وبخ ناكامورا حبر احمر في وش كودي رودز وسابه ومشي. فكده هنشوف عداوة بين كودي رودز وناكامورا لرويال رامبل. الاتنين بصراحة ممتازين على الحلبة، هنشوف عداوة كويسة. انا متحمس للعداوة دي. بعد كده رحنا لمباراة بين برونسون ريد وايفار من ذا فايكنج ريدرز، ولعبوا مباراة بصراحة أنا 10/10 الاتنين، رغم إن أحجامهم كبيرة وأوزانهم يعني تقيلة، بس عملوا مباراة ممتازة بصراحة. الحكم عد 10 عدات وهم بره الحلبة وأنهى المباراة، فمحدش فاز فيهم، لكن فضلوا برضو مكملين خارج الحلبة لحد ما السكيورتي جوهم وخرجوهم بره الأرينا. شفنا خلف الكواليس زوي ستارك بتتكلم مع شينا بيزلر، بتقول لها ان انا كنت قريبه جدا من الفوز على ريا ريبلي، ودخلت وقطعتهم نايا جاكس وبتقول لزوي ستارك انت فين البطوله بتاعتك او فين الحزام بتاعك؟ طبعا انت ما نجحتيش لاني كنا عارفين ان انت مش هتنجحي في الفوز بالحزام، وانا اللي كنت استحق ان انا الاعب ريا ريبلي. ووقفوا قصاد بعض وحددوا مباراة بينهم في العرض هيلعبوا في عرض الليلة. بعد كده شفنا ذا جادجمنت داي داخلين المخبأ بتاعهم عشان يشوفوا ارتروس قاعد فيه وبيستمتع بالأكل بتاعه، وبيقولوا له انت ايه اللي جابك هنا؟ قال لهم انا كنت بدور عليكم علشان كنت سامعكم بتقولوا عايزين عضو خامس لفريقكم في وور جيمز، فانا موجود لو عايزيني. قالوا له انت لسه فاكر وور جيمز انتهت من يومين؟ فقال لهم انتوا عملتوا اكسبت ولا لا؟ وانا كنت عامل ايه في الماتش ده؟ يعني ارتلوز بصراحه انا كنت مفتقده في العروض، بيدي يعني نكهه كوميديا في العروض، يعني ما تبقاش كلها جد. فكويس بصراحه ان هو يعني رجع بيدي برضو اضافه للعروض ولو اضافه بسيطه. فقال لهم راندي اورتن رجع، ايه رايكم في الموضوع ده؟ على اساس ان هو بيخفف عليهم، يعني ما يعرفش ان هو راندي اورتن كان في الفريق اللي ضدهم. فقال له امشي بره، اطلع بره من هنا. وجيدي ماكدونا قال لهم انا هتولى مسؤوليه ارتروس. بعد كده رحنا لمباراه بين نايا جاكس وزوي ستارك. وزوي ستارك يا جماعه برضو عماله بتأدي اداء يعني بصراحه رائع، مباراه بعد التانية، فبتثبت قد ايه ان هي موهبه كبيره وتستحق في يوم من الايام تشيل حزام السيدات. فلعبوا مباراه وفازت نايا جاكس. بعد كده رحنا خلف الكواليس امبيريوم، واقفين لودفيج كايزر طبعا بيتكلم مع جيوفاني فينشي عشان يجي لهم جونتر ويقف معاهم ويقول لهم انا عايزكم تروحوا لادم بيرس وتتولوا مسؤوليه الDIY. فجيوفاني فينشي قال له انا بوعدك بكده. فلودفيج كايزر اتضايق وقال له انت بتوعده؟ انا بوعدك يا جونتر. عشان جونتر يلف يلاقي في وشه زميز، فميز بيقول لجونتر انت بتحاول تقول ان انا عايز ادافع عن لقبي في اي واحد هيقف في وشي، وانا هنا هو واقف في وشك وعايز العب ضدك على اللقب. فجونتر قال له تاني يا ميز انت اثبتت في مباراتنا ان انت بتعمل اداء كويس وتستحق ان انت تكون موجود في الحلبة، بس مش في الحلبة اللي انا واقف فيها. وسابه ومشي. بعد كده رحنا لسيس رولينز بيدخل الحلبة وبيتكلم بيقول ان احنا فزنا بمباراة وور جيمز، وبشكر طبعا الفريق اللي معايا. وطبعا الجماهير بدأوا يهتفوا سي ام بانك علشان يقول لهم انا مش هضيع وقتي على واحد كان بره الشركة كل السنين دي ويجي دلوقتي ياخد الجائزة على الجاهز. انا حافظت على اللقب بتاعي وعملت ليجاسي
للحزام، وهحاول اكون مدافع عن اللقب اسبوعيا زي ما كالعادة انا بعمل. ولو اي حد عايز ان هو ياخد فرصة على اللقب يظهر ويجي، فدرو ماكنتاير يطلع ويقاطعه ويقول له ان انت قلت لي قبل كده يا سيس قبل ما نلعب انا وانت على البطولة دي ان انا هكون سبب اخطائي، وانا فعلا سبب اخطائي واتعلمت وعايز العب مباراة ضدك على البطولة. فسيس رولينز قال له انت خدت فرصتك قبل كده، في شخصين ممكن يكونوا اكتر استحقاقا منك على لعب البطولة، فلاعب واحد منهم على البطولة الاسبوع الجاي. فدرو ماكنتاير قال له هو مين اللي انت هتلعبه؟ فسيس رولينز قال له هو جاي اوسو. طبعا اتضايق درو ماكنتاير لان هو ما بيطيقش جاي اوسو، فبدأ درو ماكنتاير يضرب سيس رولينز لحد ما جه جاي اوسو وضرب درو ماكنتاير وخرجه بره الحلبة، ووقف مع سيس رولينز واداله الحزام. فكده عرفنا ان الاسبوع القادم هيكون في مباراة على الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب بين سيس رولينز وجاي اوسو. بعد كده رحنا خلف الكواليس للقاء بين درو ماكنتاير وسامي زين. وسامي زين بيقول لدرو ماكنتاير انت ايه اللي انت عملته ده وايه اللي انت فيه والحالة اللي انت فيها دي؟ فدرو ماكنتاير قال له انت مش حاسس بالوضع اللي انا فيه. فسامي زين قال له ازاي انا مش حاسس بالوضع اللي انت فيه؟ انا كل حاجه انت حصلت لك هي حصلت لي يمكن يعني 10 اضعاف اللي حصل لك. انت خسرت مباراه على البطوله ضد رومان رينز وسط اهلك، انا برضو خسرت بطوله ضد رومان رينز وسط اهلي في السعوديه. طبعا البلاد لاين وقفوا ضدك في يوم من الايام، برضو البلاد لاين وقفوا ضدي في يوم من الايام، بس انت معاك لقبين عالم قبل كده لكن انا معيش ولا لقب عالم. واللي بيخليني مستمر كل ده وان انا اقوم من جديد ان انا عارف ان هكون في يوم من الايام بطل عالم. فدرو ماكنتاير قال له انت عندك حق في بعض الكلام اللي انت بتقوله، فانا هروح لادم بيرس دلوقتي وهحاول ان انا اجيب لي مباراة، بس هكون المباراة دي ضدك انت الاسبوع القادم. بعد كده رحنا لمباراة بين تيجن نوكس وناتاليا ضد شيلسي جرين وبايبر نيفن على القاب التاج تيم للسيدات. ومباراة يعني على القد مش وحشة. فاز طبعا بيها في الاخر بايبر نيفن وتشيلسي جرين وحافظوا على الالقاب. وبايبر نيفن يعني يعتبر هي بتقوم بثلاث ارباع المباراة لوحدها، مش محتاجة يعني مساعدة بصراحة، ففازوا واحتفظوا بالألقاب. بعد كده رحنا خلف الكواليس لراندي أورتن وواقف بيجهز للمباراة بتاعته ضد دومينيك ميستيريو عشان يجي له جاي اوسو ويقول له ان انا سمعتك يا راندي وانت بتتكلم ان انت هتمشي ورا كل واحد من البلاد لاين، وانا بشوف انت قلقان مني ولا زعلان مني ولا لا. انا طبعا عارف ان انا وقفت ضدك زمان لكن انا بتاسف على اللي انا عملته وانا بحاول بقالي كذا شهر ان انا ارجع اللي انا عملته او احاول ان انا اصلح اللي انا عملته غلط. وكودي رودز استقبلني وكذا صديق ليا هنا استقبلوني بصدر رحب، واتمنى انت تعمل كده انت كمان. فراندي اورتن قال له طالما انت بره البلاد لاين دلوقتي فمفيش مشكله، إن انا تمام معاك دلوقتي. فكده خلاص يعني راندي وضح فكرته ان هو مش هيمشي ورا كل اللي كانوا في البلاد لاين حتى اللي سابوها، لا هو اللي موجودين بس دلوقتي في البلاد لاين يعني سامي زين وجي اوسو بره الموضوع. بعد كده شفنا لقاء غريب مع بيكي لينش وهي بتقول ان حد بيضغط اكتر من التاني. فهل هي قصدها على مين؟ مش عارف، ممكن زي لي ممكن حد تاني الله اعلم، بس ده يعني كان حوار غامض كده، كان لقاء غامض، فهنشوف هي قصدها مين في الاسابيع القادمه. بعد كده رحنا للمباراه بين راندي اورتن ودومينيك ميستيريو. وراندي بصراحه يعني في حاله كويسه والمزاج عالي عنده، واضح ان هو مزاج عالي عنده من يعني الاداء في الحلبه وحالته المزاجيه طبعا. فبصراحه انا استمتعت بالمباراه دي لان راندي موجود فيها وكنا مفتقدين راندي بصراحه. يعني كل المباريات اللي بيخش فيها راندي اورتن اكيد طبعا بيضيف ليها كتير، رغم ان دومينيك ميستيريو مش افضل واحد ان هو يعمل مباراة يعني، لكن قصاد راندي اورتن فهيطلع مباراة كويسة بصراحة. قد ايه احنا اشتقنا للراجل ده وقد ايه هو تاريخ فعلا في المصارعة، وما نقدرش نستغنى عن الإضافة اللي بيضيفها للعروض. فلعبوا المباراة كانت كويسة ويفاز في المباراة راندي أورتن أكيد لأن عودته يعني في عرض الرو فبعد فترة فأكيد هيكسب المباراة. بعد كده رحنا لسي ام بانك واللي كان كله مستني وعايز يعرف هيقول ايه. فدخل سي ام بانك وطبعا وسط هتافات من الجماهير ويعني صراخ رائع وعالي. طبعا سي ام بانك اتكلم وقال ان انا واقف دلوقتي في حلبة بتاع دبليو دبليو اي يوم الاثنين ومعايا مايك في ايدي. طبعا
بيلمح على اللي حصل قبل كده زمان. فهو مش مصدق وقال ان انا سمعت كلامكم يا جماهير، انتوا قعدتوا تندهوا سي ام بانك سي ام بانك حتى وانا بعيد عن الشركة بكتير، فانتوا اللي قعدتوا تهتفوا وانا سمعت كلامكم ورجعت لكم. وقال ان انا في بيتي. فكده خلاص ده بيأكد ان هو رجع بيته تاني، وان انا ملك للشركة دي، وان ده انتمائي الوحيد. وقال ان انا اول ما وصلت من يوم السبت لحد النهاردة كل الناس خلف الكواليس بيرحبوا بيا ويحضنوني، وبيسألوني طبعا على اي جي لي، فقلت لهم ان هي كويسة وهي بتبعت لكم كلكم التحية. فكون ان هو يذكر اي جي لي دي ممكن احتمال نشوفها في عودة، ممكن يقنعها ان هي ترجع في رويال رامبل، الله اعلم. بس يعني احتمال، ليه لا، اشمعنى هي يعني. واتكلم سي ام بانك وقال ان كله رحب بيا ما عدا بعض الناس، وطبعا بيلمح على سيث رولينز ودرو ماكنتاير. وقال ان الناس دي خايفة ان انا رجعت للدبليو دبليو اي علشان هم عارفين ان انا هحط مقياس جديد وليفل تاني للتحدي، وان انا افضل واحد في العالم. وهيضطروا ان هم يصحوا كل يوم الصبح عارفين ان هم بيتحدوا شخص ملقب ان هو الافضل في العالم، وان هو مثير للجدل والاكثر اثاره للجدل في تاريخ الرياضه دي. وقال شخص حكيم قبل كده قال لي ان انا علشان احصل على اللي انا عايزه من الشركه دي لازم اسيبها وارجع لها تاني. وطبعا الشخص الحكيم اللي قال له الكلام ده طبعا كان بول هيمن زمان. حتى سي ام بانك قال بكره ان انا اخد بكلامه واعترف ان هو صح، بس كان كلامه فعلا صح. فبرضه ايه يعني تلميح كده على بول هيمن، وممكن عداوة بين سي ام بانك ورومان رينز. وكمل سي ام بانك وقال ان انا هنا موجود في الدبليو دبليو اي وفرحان ان انا رجعت، وطبعا سمعت كلامكم انتوا يا جماهير، وانا واقف في وسط الحلبة دلوقتي الافضل في العالم وهو اسمه. وطبعا الجماهير ردت عليه وقالت سي ام بانك، ونهى العرض على كده. حتى اتكلم في الاخر كلمتين كده يعني بعيد عن المايك، قال ان انا هنا مش علشان اكون اصدقاء، انا هنا علشان احصل على فلوس. يعني متحمس للعداوات اللي هو هيعملها، ومش جاي يصاحب ناس، ولا ده هو جاي يعمل عداوات الناس كلها منتظراها. وانتهى العرض على كده، وبصراحة كان عرض كويس جدا، يمكن واحد من افضل عروض الرو السنة دي ان لم يكن افضلها. فتقييمي لعرض رو هو 9/10. عرض ممتاز بصراحة، سواء البروموهات من راندي أورتن، كودي رودز، سيس رولينز ودرو ماكنتاير، أو سي ام بانك، واللقاء بين درو ماكنتاير وسامي زين خلف الكواليس. لا عرض ممتاز بصراحة. وحتى المباراة السداسية بين التاك تيم، وشفنا مباراة لراندي أورتن، لا يعني عرض كويس بصراحة وعجبني جدا. فده كان كل اللي موجود في عرض رو. قولوا لي توقعاتكم لعرض سماك داون، هل هيظهر سي ام بانك وراندي اورتن برضه في سماك داون، ولا هم خلاص استقروا في رو؟ وقولوا لي ايه توقعاتكم في البناء لرويال رامبل. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، واشتراك في القناة علشان عايزين نوصل 1000 مشترك في أسرع وقت. وده كان كل اللي عندي الفيديو النهاردة. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.